السلام عليكم حبيباتي خياتي خوتي، مرحبا بكم معنا في magasin فريشوك بليده ولادي عيش بن يمينه، جايين في la ligne تاع مطعم نبيل مقابلين ال magasin تاع ميس باندا. كيما عودناكم كل ما يكون جديد نجي ندير لكم live. اليوم جديد راهو في ال solde، vraiment جبنا لكم solde قوة اللي حتى magasin ما دارو، حتى واحد ما دارو à part بريشوك اللي خمم فيكم، خمم في les clients تاعو، جاب لكم واحد ال solde ما عندي ما نقول، vraiment solde قوة. تعيشوا بارطاجيونا ال live قد ما تقدروا، طاقيونا les amis تاعكم قد ما تقدروا باش نبدا لكم ال live. اطلعوا برك معنا شوية وطاقيو les amis تاعكم وكثرونا من les commentaires و les j'aime. تعيشوا برك كثرنا من les commentaires باش ال live تاعنا يلحق اللي ماهوش يلحقهم، parce que كاين بزاف اللي ماهوش يلحقهم ال live، وبارطاجيوه لنا. وكثرنا من les j'adore و les j'aime. كيما هذو les modèles اللي يلبسو كريم 9 mois هكا 6 mois. تعيشوا بارطاجيونا live وكثرونا من les commentaires. سلام راني مسلم، هذه غيبه. راني حبيبتي لا يغيبك. وعليكم السلام، مرحبا بك رنومه. ام عبد الصمد وعليكم السلام حبيبتي. راني مسيغلو البارح درت live بالك ما لحقكش برك. وسام كاين حوايج بنات 12. تعيشوا بارطاجيونا وكثرونا من بارطاجيونا live وكثرونا من les commentaires و les j'aime. اطلعوا برك معنا شوية، كثرنا من les commentaires قد ما تقدروا، تعيشوا باش ال live يوصل لهم كامل. Bon نعاود نقول لكم السلام عليكم حبيباتي خياتي خوتي، مرحبا بكم معنا في magasin بريشوك بليده ولادي عيش بن يمينه، جايين في la ligne تاع مطعم نبيل مقابلين ال magasin تاع ميس باندا، au même temps مقابلين l'arrêt تاع بن يمينه. كريم وعليكم السلام، ما شاء الله ربي يحفظك خويا كريم. كيما قلت لكم رانا مقابلين l'arrêt تاع بن يمينه. Bon جبنا لكم solde اللي vraiment solde قوة، مع اللي طاحت البرودة شوية، طاحت الشتا، ان شاء الله toujours تبقى هكا الحالة باردة و toujours تبقى تزيد تطيح الشتا اكثر واكثر. Alors نقول لكم بريشوك خمم فيكم وخمم لكم في ولادكم، خمم في البرودة تاع الصباح. جاب لكم les pulls تاع الصوف qualité ما عندي ما نقول، vraiment qualité. كاين اوكايدي كاين او بيبي، فيهم plusieurs marques. En même temps ال prix تاعهم اللي vraiment راهو هابط الارض، prix تاعهم راهو 3 ب 100,000 صافي، الواحد 33,000. ال pull اللي راهو يدير برا 80,000 حتى ل 100,000، عند بريشوك راهو 3 ب 100,000. فيهم من l'âge 6 mois 9 mois حتى ل 8 10، كاينين فيهم حتى ل 12. شوفوا la qualité تاع ال tissu كيما هذا او بيبي بزاف شباب، في لبس يجي بزاف cute بزاف حلو، مع pantalon en jean يجي بزاف شباب. بهجة دائمة وعليكم السلام حبيبتي. سلام اختي هذه غيبه. ام احلام وعليكم السلام حبيبتي، لا يغيبك. راني جيت وجبت لكم معايا جديد وال solde كيما toujours. كاين هذا الموديل ثانيك راهم 3 ب 100,000 صافي، التالي ما يلحقش كمية محدودة. نقول لكم غير بروفيتي l'occasion. شوفوا شحال كان يدير هذا 80,000، انا رجعناه لكم صافي واحد ال prix هكاك 33,000 صافي، كيمشيو ب3 ب 100,000. Voilà فيهم plusieurs modèles و plusieurs couleurs، la qualité بزاف هايلة، جاي خشين ما تلبسي لهم والو تحتو غير débardeur وليدك ولا دافي. سلام راكي مليحة ناديه. وعليكم السلام حبيبتي، اين المحل من فضلك؟ عبد الحليم المحل تاعنا جاي في بليده ولادي عيش بن يمينه في la ligne تاع مطعم نبيل. انا مقابلين ال magasin تاع ميس باندا au même temps مقابلين l'arrêt تاع بن يمينه. كاين كيما هذا pour fillette تقدري تزيدي لها معاه les bas noirs bottes noires، تجي بزاف بنت cute بزاف حلوة بزاف شابه، ب prix vraiment prix الارض ولا السومه راهي الارض، يعني الرخا راهو يدهش غير اللي ما حبش. كاين ثانيك هذا pour fillette sweat، شوفوا من الداخل شحال مقطن شحال دافي هايل. Au même temps prix تاعو ولا غير صدقوني غير باطل، 3 pulls في وقتنا هذا 3 ب 100,000 صدقوني ما حش تصيبوه من ولا من à part عند بريشوك اللي toujours يتهلا في les clients تاعو، toujours يخمم فيكم، toujours يخمم لكم في ولادكم، ويسيي ال maximum يدير لكم les prix اللي تقدروا كامل عليهم باش تفرحوا ولادكم. كاين تاع بنات فيهم تاع البنات، هذاك البوغدو اللي وريته لكم يتلبس mixte، هاوليك راني حبيبتي. سلام، انا هيثم تاتا ناديه. حبيبتي هيثم، ça va حبيبي؟ راك مليح؟ هاي ليكم، كاين ثانيك هذا الاغي تلبس mixte garçon fille. هاو ليكم، اذا كاين حوايج mix بنات ولا 3 5 سنين ورينا الاخت، بارك الله فيك. رانيا حبيبتي، كاين، الله يبارك ما شاء وفيكي بارك الله يبارك ما شاء الله، دائما في القمه. اب احلامي، يسلمك حبيبتي، ربي يبارك فيك وربي يعلي من شانك، ça fait plaisir. كيما هذا ثاني تلبس garçon fille. هاوليكم، كاين واحد les modèles بزاف. كاينه هذا او bébé ثاني شباب. هاوليكم، فيهم plusieurs modèles كيما قلت لكم، من 9 mois حتى ل 5 6، حتى عفوا حتى ل 10 12. راني ما شاء الله، يسلمك حبيبتي راني. والتالي الحق الحق، واللي ما لحقش ما لحقش، باش ما تقولوش درتي. كاني نوريكم، راني في الحانوت. هاوليكم، كاين ثاني les cardigans هادو، ça dépend شويهم l'âge، فيهم l'âge كبير، فيهم l'âge صغير. ثانيك 3 ب100,000، داخلين مع هذو les pulls. تقدري تدي زوج les pulls وواحد كارديغون. هاوليكم gilet، شوفوا شحال خشين، يعني doublé. la couleur jaune كيما راكم عارفين هي tendance في les réseaux sociaux، دايرة حاله. ها هو ب les boutons، خدمته vraiment متقونه، شباب، خشين، دافي، en même temps ال prix تاعو باطل. كاين هذا الموديل ثانيك بزاف شباب. هاوليكم ستار، شوفوا كيفاش داير. هذو راهم 3 ب100,000، يعني رخي دهش. عزيز، كاين قلت لكم. صحة حبيبتي، يسلمك حبيبتي رانيم، ما شاء الله، يسلمك حبيبتي. وسام، كاين، راني جاوبتك مقبل حبيبتي. كاين حوايج 12 سنة تاع البنات، كاين les pantalons، كاين les survêts، كاين هذا الموديل. هاوليكم، كاين، شوفوا plusieurs modèles، انتي وما حبيتي لوليدك ولا لبنتك. ها كاين هذا ثانيك gilet، هذا ثانيك داخل معهم كريم. كاين هذا gilet. هاوليكم، كاين هذا ال bleu nuit ثانيك شباب. هذا يتلبس mix مع les bas noirs و bottes للطفله. كاينه ثاني ال rose، كاين فيهم plusieurs modèles، صافي نتوما وما حبيتو. ها انتي وما حبيتي. كيما هذا داوه بنات وداوه ولاده. كاين هذا ال noir ثاني شباب، تلبس mixte. ها هذو راهم 3 ب100,000. الله يبارك، الله يبارك ابنتي سعادتي، يسلمك حبيبتي. رابح، الله يبارك، سلعة top الصبيحه، ان شاء الله نبكرو ان شاء الله. خويا رابح، مرحبا بك. وكاين ثاني هذو les vestes، ça dépend واش فيهم من l'âge. هذو راهم 120,000، imperméable، normalement من عام 4 سنين، و ça dépend واش بقى لنا فيه l'âge. هاوليكم، هذا يرمي الماء، شوفوا من الداخل جاي doublé بلا capuche. ها كاينه هذا الموديل راهو 90,000. هذو l'âge ما نقول ما نقدرش نقول لكم، صافي نتوما و ça dépend واش تصيبوا. voilà، ودوك نوري لكم المحل تاعنا وين جاي exactement برا، باش كي تجو تعرفوا. كيما قلت لكم، هذوك les pulls راهم 3 ب100,000، ولا imperméable راهو 120,000، صافي كتالي ما يلحقش. bon، المحل تاعنا راهو جاي في بليده، في ولاد عيش، في بن يمينه. هاوليكم البولفار تاع بن يمينه كيفاش جاي. ال magasin تاع ميس باندا اللي toujours نقول لكم عليه، رانا en face ليه. L'arrêt تاع بن يمينه هاوليكم قدام قصابه جورجورا، و la ligne تاع مطعم نبيل في هذا ال côté. ال bus juste حطكم قدام والمعن تقابلكم la plaque تاعنا كاتبين فيها اسم المحل، numéro de téléphone. وهاوليكم المحل تاعنا كيفاش جاي من برا، كاتبين فيه فريشوك 3. اسعار جد معقولة مغريه، surtout في الوقت اللي رانا فيه، باش تصيب pull تاع صوف qualité، حاجة شابه، حاجة top du top، ب3 ب100,000، والله ما حتصيبوها à part عند بريشوك اللي toujours يتهلا في les clients تاعو، toujours يجيب لهم غير الصلب، غير الحاجة top du top، و toujours les prix هابطين الارض. كيما toujours نقولها لكم، سلعه لز وسومه الارض. بارطاجيو ال live هذا، لازم يلحق يعني كامل les clients تاعنا، يلحق كامل جيرانكم، حبابكم، خاوتكم، صحاباتكم، باش au moins يعرفوا بلي رانا درنا لهم solde على حاجة شابه، حاجة qualité. وكما راكم عارفين، déjà راكم شفتوا في ال live، الفيديو يهضر على روحه. ومرحبا بكم، سلام.